مساء النور اجمل متتبعات. اليوم ان شاء الله غنتقاسم معكم بوكي ديال meringue suisse كيف ما وعدتكم. تديوه هكذا في عراطه، ماشي تهنيو شي وحده في الطبيب، ماشي عند شي وحده للدار، ماشي عند الصديقة ديالكم، عند الحباب ديالكم. كيجيو خطيرين في المنظر واي واحد شافو ما غادي يعجبو. اول حاجة غادي نحتاجو هما هاد الكويسات هادو، كويسات jetables. كنعمل لهم هيدا، كنجمعهم مع بعضياتهم ب agrafeuse. كنعمل ثلاثة الوسطانيين وعاد كنعمل في الجنب. انا المجموع ديال الكويسات عملت 12 كاس، كيبقى حسب نتوما بغيتو بوكي صغيور اولا كبير، يعني حسب اللي بغيتو نتوما. كفكرة الصراحة مزيونه بزاف بزاف وباقا جديدة انكم تقدموا هذا البوكي هذا لاي واحد عزيز عليكم، واكيد غادي يكون فرحان به بزاف. المهم ملي جمعتهم بال agrafeuse بيناتهم دورتهم بالسكوتش باش هكذا كنتحكم فيهم اكثر. هادو عندي des papiers اولا سلوفان ديال البوكي كيتباعوا الوحدة ب5 دراهم. غادي تشريوه، غادي تشبروه يا لالياتي. غادي تجيبوا واحد لصق، غادي تعملوا في الوسط وتجيبوا طريف ديال الفرشي. انا كان عندي واحد الفرشي déjà يعني في الدار كنعمل به la pâte à sucre، هذا كنعملو فوق منه. فغادي نستعمل مربع صغير هيدا ولا مدور اللي عندكم، وغادي نعمل المربع ديال ال papier. الى عندكم خاص بالبوكي عملوه، ما كانش يعملوا فحال اللي عملت انا الورق الطبخ. وغادي تعملوا اللصق وغادي تنزلوا عليه هادوك الكيسان ديالكم حتى هما. صافي، وكنحاولوا نثبتوا بشي هادوك عويدات ولا هذا ديك الفرشي مع الكويسات. وصافي، وغنتقل بالكويسات هيدا وكنجمع داك السلوفان ديالي باش يعطيني الشكل بوكي. ضروري كنبقاو نحاولوا نجمعوا جنيبات ونلصقوهم بال agrafeuse حتى هما، وعاد كندوروا شي خويط ولا دونتيل من تحت، سينتا ولا اللي عندكم باش تعطيني شكل ديال البوكي. هذاك الكويسات عملتهم باش كنتقل لانه كويسات خاويين، فكتعرفوا غادي كيتقلب بسهوله. صافي، كنخليهم ونخلي البوكي ديالي جانبا وندوز باش نوجد المرانغ ديالي. كيبقى كفكرة مزيونه الصراحه. المهم نبداو بالمرانغ. عندي بيض بيضات، وزنتو قياس بيض البيضات، غتعملوا ال double ديالو سكر. مثلا عندك 100 غرام ديال بيض البيضات كتعمل 200 غرام سكر، وكتحركوا هيدا وتعملوه في bain-marie. وهنايا كنستعمل انا الميزان ديال الحراره، خاصو تكون توصل لميزان الحرارة ل 55 درجه. ومع التحريك، انا كنوقف غير باش كنصور لكم، ما كنوقفش يدي من التحريك في bain-marie. وملي كتوصل 55 درجه كنزولها ومباشرة كنعملها في العجانه، يعني نخلي بيض البيضات مع السكر وكنطرب كلشي مع بعضيتو بسرعة فائقة باش كيعطيني واحد la meringue. هنايا مرة مرة كنوقف العجانه ونشوف الخليط ديالي واش تماسك. خصو يجيني فحال الثلج واقف وكيعطيني المنقار ديال العصفور. صافي، غنستمر بحال هكذا. كيف ما قلت لكم في bain-marie ردوا البال معاه ما يطلعلوش la vapeur الماء، ال bol خصو يكون ناشف من الماء. هاد المسائل ردوا لها البال مزيان مزيان. صافي، هنا غادي نضيف معلقه كبيرة ديال ديال vanille بودره. صافي، هنايا شوفوا المنقار ديال الطوير كما كيقولوا. وكنقلب ال bol ديالي، كنجبر المرنگ ديالي واقف ما كيطيح ما حتى حاجه. هنا غادي نجيب les douilles ديالي، عندي واحد M هو اللي كيعطيني داك الوريده. غادي نعمرو بالكريم بالمرنگ ديالي بيض، والتباقي غنلونو بشويش ديال الصفيفار. انا استعملت البروجيل، يعني الملون بروجيل. عملوا الا بغيتو غبرة، ما تعملوش غير السائل باش ما يخسرلكمش المرنگ ديالكم. في مرحلة التلوين كندورو من تحت لفوق وغير بشويش. انا غير حيت مزربه الفيديو غيبان لكم داكشي بالزربه، ولكن لا، انا كندورو غير بشويش باش ما نطيحش المرنگ ديالي. صافي، غادي نزيد ال colorant ال rose نقيطه على داك الصفر باش يعطيني واحد ال rose مايل لل saumon، كيف ما غيبان لكم في الفيديو في الاخر. صافي، هنا غادي نعمل كل نوع، كل لون في ال poche، وغادي نبقى نشكل les rosaces ديالي. استعملت واحد M كيعطيني واحد الوريده مزيونه، وانا بغيت يعني bouquet de fleurs، يعني ضروري خصني الوريدات. وغادي نشكلهم هكذا، ال rose، البياض، الصفيفار. مهم ممكن تشكلوهم حسب الرغبة ديالكم. غادي ندوز للمرحلة ديال الطياب البنات، مهمة غادي نهضر لكم عليها. الفران كيكون بارد، انا طيبته في الفران ديال الغاز. كنعمل لاطا ديالي في الراس الفوقي فوقاني، والعافية كتكون فحال الشميعه فحال الشميعه، واللاطه تكون فوقي، والباب كيبقى مفتوح، يعني الباب كيبقى منفس. اللي غطيبو في الفران ديال الضو 90 درجه غير من تحت وتخدم ال ventilateur. انا كيف ما قلت لكم طيبته غير في ديال الغاز. دائما من نهار كنعملو في ديال الكاز وكيخرج رائع. مده ديال الطياب ساعة حتى ساعة وربع حسب الفران ديالكم. ها انتم كتشوفوا ملي كنمس كنحادي المرنك ديالي كنجبرو ناشف وكنهزو بسهولة، ما خصوش يتحمر، خاصو نار فحال الشمعة، وضروري الباب يبقى منفس ما تشدوهش، كيجي معلك من داخل ومقرمش من برا غزال. هنايا غادي ندوز باش نوجد البوكي ديالي. كل كويس من هاد الكويسات عمرته بالمرانك صغيوار، كيبقى نتوما الرغبة ديالكم، ممكن تعملوا انواع الشوكولا من داخل مثلا ومن برا تعملوا مرانك، كيبقى حسب الرغبة ديالكم. المهم حاولوا تفننوا نتوما. وهنايا كنعمل داك les caissettes ديال كاب كيك وكنبقى ننزل عليهم الوريدات، كنحاول نشكل البوكي ديالي. ومن بعد كانوا عندي داك الوريقات ديال بلاستيك ديال فحال الربيع حتى هو عملتهم، عملت شوية ديال الحبيبات ديال شوكولا بيضين، وعملت واحد شوية هذا داك ملمع غير في الجنيبات باش عطاني داك ال brillant. وها هو البوكي ديالي جا فن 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 والحمد لله. كاع اللي شافوه حمقهم وعجبهم، وخصوصا مولات الحفلة او لا ايمن صديقه ديالنا اللي كان عندها افتتاح، كنهنيها بهذه المناسبة وكنقول لها مبروك عليك. الحمد لله عجبها بزاف بزاف بزاف، وهذا الشيء هو اللي كنت بغيت تكون فرحه بسيطة نشارك بها في الحفلة ديالها. وهذا الشيء ما كان، نتمنى تكون الفكرة عجبتكم. اي تساؤل خليوه لي في les commentaires، ما تنساونيش من قليبات partage وحركه ال explore باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من المشاهدة. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم.